على مثلا لعمل في اسلحة، بيروح بيحوص عند الوزارات. يعني هلا اخر شيء كان عند وزير السياحة رفيقي اللي صار محافظ، هلا راح بده ياخذ الكازينو، في مشهد بالكازينو، فراحوا اجى لعندهم، بعدين قالوا له انه هذا الكازينو للدولة، يعني بتدفع اجارة مثل ما بتدفع كل شيء. قال لهم هلا بطلع لعند الوزير بورجيكم ما بعرف شو، هلا بقيم هلا بحط. قام قال له لمعاونه خلص احلق له، يعني لاقي له طريقه. يعني هو دائما بيتردد عند الضباط والمسؤولين. هو لقلوق، شكله لقلوق. لقلوق لقلوق معلم، انا ماني لقلوق بكفي هي. انا زلمة اصلي، اللي بحبه بحبه من قلبي، اللي بيعاملني منيح بحطه بقلبي. ما شاء الله. بعدين هو دخلك بشو ممثل يعني؟ والله انا ماني شايفه، يعني يمكن شايفه بمسلسل هيك. يا معلم يا معلم، هلا هذا من ضحايا منظمة التحرير الفلسطيني. ايوه خلينا نحكي هلا. ايوه تاريخه كله معروف يعني. يعني مرة انا قاعد، انا ليش بتزاول منه فكرة؟ نعم. مرة قاعدين ببانياس، بتعرف هدول الفيلات اللي مواجهة المصفاي. نعم. انت كنت صديقه يعني من قبل؟ لا لا، هو كان معنا بالمسلسل. نعم. قاعد انا وسامر دوبا ونورمان اسعد وما بعرف شو بقى. سامر صافف سيارته، بتعرف الفيلات هدول قراب السيارة بتكون عليهم. تمام. قامت حطت ايدها. دخلك نورمان اسعد، وين نورمان اسعد؟ ما قاعد تمثل. هلا بقول لك شو قصتها، بس اكمل لك القصة. تمام. حطت ايدها نورمان على السيارة، قام هو طلع فيها قال لها اذا بتعتمدي بركبك بسنة مثلها. اوف. بقى هو لابس قميص مورد، قمت قلت له هذا قميص اختها، قام من بعض صار انا يعني شايف افلام لابس قميص كله ورد، هو بتزاول مني من اجوبه ما يعني. بس شو هالعرصه هذا عم يقول لها بسنة بركبك سيارة قدامنا كلياتنا، انا تربايه حارات مثل اهل الريف ما بتمرق علي تعريف يعني. والله انت ما بعرف شو بدي اقول لك. والله انت نهفي يا استاذ ايمن. لك والله انا وينك يعني، اسال العالم، العالم ما انا شايفته قدامي، انا بحبوني كل العالم. طيب هلا لأنه كيف أنا بدنا بحب نحل العالم، القصة؟ مالي. كيف بدنا نحل القصة؟ أنا قصة شو مساوي هو يعني، شو بترتب عليه؟ والله ما بعرف كيف بدنا نظبطها، لكن يعني انا في توهيب بروح بتوقف، ما بدي يعني. لا يا زلمة، شو بالعرض تتوقف؟ ولا تتوقف. لا لا، شو تتوقف؟ لا اعوذ بالله. بتوقف وما لا والله ما تتوقف، والله ما يعني بتوقف، ما بتوقف بتوقف، عفوا. وبقعد بعدين بنكت خربطني عليه يعني، بس ما لا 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 لا، انا خلص انا بحلها عندي. بحكي كل شيء عنه بعدين يعني، حتى النسوان حتى التعريف طالع له دفاتره القدماء يعني. انت اكبر من هيك. طلع العالم. والله انت اكبر من هيك يا استاذ ايمن. يا سيادي. نعم. العالم ميتة، ما أنا فاضية لهيك سجالات وأكل خرا بناس. صحيح صحيح. ولذلك ما رديت عليه أنا. العالم ميتة، ناس عم تدور على رغيف الخبز، بدي أقعد أنا أشتغل بأحمد رافي. فشو بدك أنا جاهز، شو بتقرر أنت على عيونك؟ والله ما بعرف شو بدي أقول لك، لكن هلا أنا شو مقدم؟ شو مقدم هو؟ مقدم محضر مدري شو عامل، فهمت علي؟ هو شكله يعني متضايق منك كثير، يمكن لأنك منك قاعد ترد عليه. ما عم رد عليه، هو بده أنا رد عليه، ما بدي رد عليه أنا. فهمت علي؟ دقيقة بس، دقيقة. إيه، شو عامل يعني؟ قل لي لحتى أنا عارف شو بدي ساوي. ألو. احترام سيدي. قاعد اتواصل مع الأستاذ. تمام. لا. تمام. لا لا، أنا لا لا، ما في داعي، ما في داعي، ما في داعي، ما في داعي سيدي. تمام تمام. أنا إذا بتسمح لي هنت، أنا بزبطها من عندي، إذا بتسمح لي عندي أنا إن شاء الله أنا بتصرف. احترام سيدي، احترام، احترام. الله معك. ألو. يا أستاذ أيمن، هلا قاعد اللواء يتواصل معي. اللواء أحمد العلي. شكله إنه أحمد رافي يعني مثل ما قلت يعني له لقلوق يعني. لكن ليك وبراس ابني صقر يا أستاذ أيمن، ليك أنا بحبك كتير وبتابعك من أيام بقعة ضوء، فهمت علي؟ بحبك كتير يعني، أنا من متابعينك. لكن ليك والإمام علي وبراس ابني صقر، هذا البني آدم، هذا البني آدم أنا لسكر له ملفه، فهمت علي؟ وما حدا بيقرب عليك طول ما أنا موجود. هي أنا اعتبرني أخوك أبو صقر، وما زال ما أنا موجود، ما زال أنا موجود، ما حدا بيقرب عليك. وأنا هالمحضر، أنا هلا قاعد ما بعرف شو بدي أعمل يعني، لكن انا هذا المقطع اللي هو حاكي فيه انه هو ساحب عليك سلاح، هذا المقطع فيه مشاكل، يعني بيصير له مشاكل. فهلق انا بشيل التليفون، ركز معي، انا بشيل التليفون وبدق له، بدق له بقول له معك ساعتين، يا بتيجي بتسحب المحضر، يا اما والامام وعلي وبراس ابني صقر انا لالحق القصة تبعك، تبع السلاح وتبع بدي زته من الطابق العاشر، وما حيصير خير، يعني ما حيصير خير، ما بيصير هذا الحكي، تهديد على التلفزيون ما بيصير. فانا بحلها من عندي باذن الله. شو حبيبي؟ انا بحلها من عندي. حضرتك من انو فرع عم تحكي؟ المخابرات الجوية. المخابرات الجوية؟ ايوه. ليش عم يقولوا لي انه يعني عامل مقلب فيني؟ مقلب شو؟ ما بعرف ليش عم يقولوا لي. مين اللي عم يقول لك؟ تيك توك. هيك عم يقولوا لي، اتصلوا في عالم هلا. مين هن؟ والله ما بعرف. شو تيك توك؟ ما فهمت عليك. يلا بسيطة معلم، بسيطة طلعت. خلص انا بحلل لك اياها. يلا بسيطة. ماشي حبيبي يا ايمن، تشرفت فيك يا حبيب. يلا مع السلامة، مع السلامة. حس بالمقلب اخر.